لو انا فاطر لحتى اعبر فيها دغري. ليكو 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 ليكو، يا سلام. شوربة الفطر اليوم وصفتنا، روحوا جربوها ورمضان كريم. زيت نباتي، نص بصله، بصل جوانح، فطر طازة، بدكم تمسحوه او تقشروه اصطفلوا، بس اوعوا تغسلوه. تضيفهم فوق البصلات. وهيدي معلقه طحين، مي، او فيكم تحطوا مرقه الدجاج. بعد ما استوى الفطر والبصل بدنا نطحنه. اكيد رح احط بوك، انا ما بستعمل الا بوك لانها كريمة مميزة، ورمضان ما بيحلى الا مع منتوجات بوك. وهيدي رشه ملح صغيرة، وهيدي رشه فلفل صغيرة، ومنحركهم. كمان برجع بجيب فطر لحتى اقليهم بالزبده وحطهم ارجع فوق الشوربة. قلي على النار، رح نحط الفطر، وهيدي شوربة الفطر صارت جاهزة. هون انا عم بحط كروتون، وهيدي جبنه موتزاريلا مبروشه من فوق، وانا هون عم دوب الجبنة، فيكم انتم تفوتوها على الفرن.